افتحها يا صافي. يا صافي افتحها، انا عارف انك جوه. انا مش همشي غير لما تفتحي. هو انت غيرت الكالون ولا ايه؟ دي شقتي وانا عايزه شويه برايفسي. برايفسي؟ برايفسي على جوزك؟ اه. حضرتك محاوطني في كل حته وانا مش عايزه اشوفك في الشقه كمان. مش كفايه بقى الفتره اللي فاتت؟ هو احنا هنقضي بقيه حياتنا كده ولا ايه؟ وانا كمان حاسه كده. عشان كده انا عاوزاك تطلقني يا مازن. ايه ده يا صافي؟ خلينا ننزل ونغير جو ونقعد نتكلم بهدوء. اي حاجه هتقولها وتعملها مش هتغير قراري. بس ده مش قرارك لوحدك. ايه؟ هتعيش معايا غصب عني؟ لا انا ما بخصمش حد على حاجه. بس كل الكلام اللي انت بتقوليه ده كلام فارغ وما وصلناش لطلاق. كلام فارغ؟ ايوه. والله لو كلام فارغ بقى انا مشاعري فارغه، وانا مشاعري مش فارغه، لان كلامي بيطلع من مشاعري. انا مش زيك. انت عارفه مشكلتك معايا ايه؟ مشاعري ليكي حقيقية، وانت عارفة ده كويس. للأسف عارفة، وعشان كده عملت حاجات كتير قوي أنا عمري ما تخيلت إن أنا أعملها. عارف لما قعدت أفكر كده الفترة اللي فاتت؟ أنا كرهتني. أنت خليتني أكره نفسي. بلاش تفكير كتير بقى. اللي بيخليكي تحملي على نفسك وتحسي بذنب على حاجات عادية بتحصل كل يوم. حاجات عادية بالنسبة لك مش بالنسبة لي. أنا واحدة خنت صاحبتي وسرقت جوزها، ملهاش اسم تاني. عارف الستات بتقول على اللي زي إيه؟ انسي يارا، انسيها، دي هتبوظ حياتنا. هي اللي هتبوظ لنا حياتنا؟ لا دي جديدة خالص دي. بقك مصدقها وأنت بتقولها؟ أيوة حياتنا بايظة. أمال أنت بتسمي ده إيه؟ سميني إن أنا فقت. عرفت إن أنا بوظت حياة يارا عشانك. بقيت واحدة كده زبالة عشانك. الإعلامية كبيرة صافي مختار اتجوزت في السر وتعيش مستخبية في الظل زي الحرامي عشانك. أنا قبلت عن نفسي إن أنا ما أعملش حاجات كتيرة قوي بنات تتمنى تعملها عشانك برضو يا مازن. وأنا ما خصبتكيش على حاجة يا صافي، ولا كدبت عليكي. كل حاجة كانت بتحصل كانت برضاكي. أنا طمعت. آه طمعت. مهما حاول ازوقها هي كده. مازن بيه، ابن كمال بيه، امبراطورية مشعل كلها تجري ورايا. طمعت وضعفت وعميت، بس انا خلاص فقت. وبطلبها منك يا مازن، ارجوك طلقني. طلقني يا مازن. اه انت فاكره ان انا لعبه في ايدي؟ هتقولي يلا نكمل نكمل، هتقولي طلعنا طلعك، أنا مش هعمل كده. خلاص حكايتنا خلصت وأنا مش هعيش معاك تاني. أنا صبري ليه حدود. أنت متجوزة مازل نشعل، يعني أنا لو شاورت لأي واحدة كده هتيجي تحت رجليا. حلو قوي، يبقى شاور على أي واحدة أنت عاوزها وانساني. بس أنا ما قررتش أنساكي. انت لسه ما شفتيش كل حاجة يا صافي، وما تحوليش الحب اللي جوايا لكره. عشان لو وصلت لكده انت هتحصلي يارا. مفيش حد بيسيب مازن مشعل، انا بس اللي بسيب. قول لما بزهق. بصراحة بقى انا لسه ما زهقتش منك. يلا غير هدومك والبسي فستان حلو عشان انا هعزمك على عشاء هيعجبك قوي. لا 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 انت مجنون بقى، والله مجنون. وانا بقى اجن منك لو عشت معاك يوم واحد. المهم تبقي عايشة. انا قفلت منك النهارده. انا همشي دلوقتي وهجيلك بكره. ترجعي بقى المود بتاعك بتاع زمان، الإعلامية المشهورة. وفكري كويس،
علشان انت ما قدامكيش حل تاني.